اليوم راني انا والياس. شنو نظرتي les Mongoliens هذو؟ والله غلبس مرافيني. وراح نديرو challenge اليوم. نلعبوا ماتش فيفا والخاسر ياكل بيضانيه. والخاسر راح يكون بلال. قول والله دوك نشوفوا، تبعوا معنا و bien sûr راح نخير انا ريال مدريد. و bien sûr انا ثاني حنخير ريال مدريد. شوف اقسم. Baba Booey. Baba Booey. شوفوا خوتي، شوفوا، يحتاج واحد يخير له مش كيما انا. انطلق التحدي خوتي. كورتوا كورتوا avant-centre. استعرف بك جبتي. يمين لا يسار، جاك مندي. يا ريتني ما درتش اللقطة هذه، يا ريتني. علاش؟ بابا بابا. eh oui، راني خاسر 3-0 3-0. راس البوبيطه هذا ربحني. بليس بنواظر تاع رافينيا. راح ناكل بيضة خوتي. وينو ذلول ورا la base ديالنا، شوفوا لي. ابلع ابلع ابلع.